مرحبا اصدقائي، كيفكم؟ شو الاخبار؟ اليوم جيناكم فيديو جديد. يا احلى عالم ويا احلى ناس يا احلى متابعين، ربي يسعدكم. قبل كل شيء انا محتوى قناتي مقالب، تحديات، كوميدي و reaction على الفيديوهات يلي مثل هدول. ربي بتمنى تشترك في القناة وتفعل الجرس، هذا كتير بساعدني، وعن جد بتمنى تشتركوا في القناة لحتى نوصل لل 2000 مشترك. بتمنى تشتركوا في القناة عن جد، اذا كنت او شاب بتمنى يصير عندي 2000 اخ واخت. اصدقائي يلي بده دعم قناته بصندوق الوصف باول رابط في بدعم قنوات، الكل يدخل على الرابط، واللي بده دعم يدخل على الرابط وكملوا. ردة فعلنا على اغنية محمد جواني ومرسل، نزل اغنية بعنوان مافيا، وقلنا قالوا انه رح ينزلها 2019 12 1، وهلا كثير متحمس لاشوفها. نزلت بعد 10 دقايق، وهلا كنت انا برا وجيت لحتى اجي اصورها، بس بعرف انه متاخر الفيديو حسب المونتاج وهيك، مالكم فيها. اصدقاء خلينا نشوف ردة فعلنا على اغنية مافيا. متحمس لانه الصورة المصغرة كتير مبينتها روعة كتير كتير. خلينا نبلش ردة فعلنا على اغنية مافيا، وربي يسعدكم. تحياتي لكم جميعا. حطونا like، بتمنى تحطونا هيك، حطونا هيك box ال like. بتمنى هذا الفيديو اذا انتم كفوا توصلوا لي هذا الفيديو ل 100 like، انتم كفوا، بعرفكم كلكم عن جد ناس ومحترمين وكتير كتير. وهلا انزلوا على التعليقات، علقوا لي تعليق حلو، وقناتي ال music اللي بتمنى تشتركوا فيها كلياتكم. خلينا نبلش الفيديو اصدقاء، خلينا نبلش الاغنية، نشوف ردة فعلنا على الاغنية. okay، مافيا برا. قبل ما تحكي خليني تك صافية، قبل ما تفكر خليني تك صافية. صيتنا وصل أوروبا بعد آسيا، لأنه مافيا، نحن مافيا. أصدقائي الفيديو مبين نار عن جد، هندسة الصوت مبينة روعة روعة، مو مبينة عن جد حلو، ومبينة الفيديو مشترك بين بيسان وجواني ومرسال. الفيديو الأغنية الكليب عن جد اللحن كتير حلو، والصوت الهندسة مفلتر كتير بس حلو كتير. خلينا كمل. مافيا، we are mafia، كليك كليك، نحنا مافيا. صيتنا وصل أوروبا بعد آسيا، لأنه مافيا، نحنا المافيا. بعيشك بجو رهيب، لو جوك جو شخص كئيب، هون الضرب من حديد كافي حتى يبيد، كل بليد بيحاول يتمادى من جديد، فوفر عحالك كم إهانة وخد المفيد. صافية صافية مثل عين الرمح، مافيا مافيا ما في معنى مزح، أصلي أصلي مع رفيق الجرح، كب كب رفيق الصلاح، صح بعتبرك كدائرة زور، البقاء للأقوى الأقوى هون، ما كتروا الناس ما كتر الرصاص، ببقى الأول لأنه كلامي الأساس. فليك ليك شوف مين هون مرسال مغني مسرع الرابع مأسرع عن جد، ليه قلت له كتير حلو كتير عن جد، هذا عن جد الكليب روعة روعة. كمل. هون مرسال back to the microphone، كليك كليك دوم دوم I'm legend لأنه بصمتي هون. ليك ليك شوف مين هون مرسال back to the microphone، كليك كليك دوم دوم I'm legend لأنه بصمتي هون. قبل ما تحكي خليني تك صافية، قبل ما تفكر خليني تك صافية، صيتنا وصل أوروبا بعد آسيا، لأنه مافيا، نحن مافيا، مافيا we are mafia، ليك ليك نحن مافيا، صيتنا وصل أوروبا بعد آسيا، لأنه مافيا، نحن مافيا. دخلك بجو عصابة، هم بتطلع حي بالغابة، كله حيعمل مراجل، بالحقيقة ما في صادق، شلون بدك يعني صدق انك بالحقيقة man، وانت تسمع كل اغاني لإلي وياك اكبر fan، وكلكن حقكن رصاصة بخرطش بسحاب القناصة، كل من كبر راسه فيكم بمسح بوجهه البلاطة، قلبي اللي حامل سلاح بس وين حمله ب CSGO، وانا لو حسيته قريب مستعد امحي اسمه. هون جواني قدامك بدك تعرف احترام، بس بعزك مو رجال، حركاتك حركات مدام. جواني قدامك بدك تعرف احترام، بس بعزك مو رجال، حركاتك حركات مدام. قبل ما تحكي خليني تك صافية، قبل ما تفكر خليني تك صافية. صيتنا وصل اوروبا بعد اسيا، لانه مافيا، نحن مافيا، مافيا. We are mafia. ليك ليك نحن مافيا، صيتنا وصل اوروبا بعد اسيا، لانه مافيا، نحن مافيا، نحن مافيا. ليك ليك نحن مافيا، صيتنا وصل اوروبا بعد اسيا، لانه مافيا، نحن المافيا، مافيا مافيا. We are mafia. ليك ليك. اصدقاء مثل ما شفتوا الاغنية ان شاء الله تكون عجبتكم، انا عجبتني، ورابط الاغنية بالوصف، اللي حابب يشوفها يروح يشوفها، يحط لها like واضغطوا هون like. ربي يسعدكم، بتمنى تشتركوا في القناة نوصل ل 2000. عن جد مرسال صوت يعني روعه روعه، يعني اكثر شيء عجبني صوت مرسال، والهندسة والمونتاج مطور. هلا بترجع الاغاني القبلانيه يعني كويسة وحلوه، بس هي فيها تطور، المونتاج والهندسة الصوت والتصوير وكل، حتى المكان اللي عم صوروا فيه كتير روعه. والاغنية هي اكثر اغنية حبيتها انا، ان شاء الله تكون حبيتكم. اكتبوا لي بالكومنتات، ربي يسعدكم، وبتمنى يوصلوا للهدف اللي بدهم اياه والرقم اللي بدهم اياه او اي شيء. بالتوفيق ان شاء الله، وان شاء الله عجبكم الفيديو، لا تنسوا ال like والاشتراك والضغط وتفعلوا الجرس، كتير شيء بيهمني وعن جد. شكرا لكم، واستنوا اشعار من قناتي للدعم. شكرا كتير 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 لدعمكم باخر فترة، واستنوا اشعار من قناتي، راح انزل الفيديو يلي دعمتوني اياه. يلي بده دعم قنواته ينزل بالوصف. ان شاء الله عجب. شكرا كتير لمتابعتكم للفيديو، شكرا كل واحد هلا حط اشتراك او باول فيديو حط اشتراك، شكرا كتير. السلام عليكم. وإذا عجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك بقناتي على اليوتيوب، ولا تنسوا تعملوا كالعادة like و comment و subscribe.